من مسجد السيدة نفيسة رضي الله عنها وأرضاها. إخوة الإيمان والإسلام، نستمع الآن إلى كلمة بهذه المناسبة عنوانها إمام الأنبياء في رحلة الإسراء، يلقيها علينا أحد علماء وزارة الأوقاف الأستاذ الدكتور عبد الله درويش. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. ناداه محبه فقال: أنت الذي لما صعدت إلى السماء بك قد سمت وتزينت لسراك. أنت الذي ناداك ربك مرحبا، ولقد دعاك لقربه وحباك. لك معجزات أعجزت كل الورى، وفضائل جلت فليس تحاكى. صلى عليك الله جل جلاله، ما حن مشتاق إلى رؤياك. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، من دروس معجزة الإسراء والمعراج الإيمان بكل أنبياء الله ورسله، وبإمامهم الخاتم محمد صلى الله عليه وسلم. هناك مشاهد كثيرة في معجزة الإسراء والمعراج تدلنا على هذا المعنى. وأول تلك المشاهد هذا الموقف لرسول الله صلى الله عليه وسلم مع عداس، ذلك العبد المملوك لعتبة وشيبة ابني ربيعة، إذ أنه في عودة رسول الله صلى الله عليه وسلم من الطائف أسند ظهره إلى هذا البستان الذي يملكانه، فأرسل إليه صلى الله عليه وسلم غلامه مع عداس، وكان غلاما نصرانيا. أرسلاه إليه بقطف من عنب، ووضعه بين يديه صلى الله عليه وسلم. فلما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأكل، مد يده وقال: بسم الله. فتعجب الغلام وقال: إن هذا كلام لا يقوله أهل هذه البلاد. فقال له صلى الله عليه وسلم: ومن أي البلاد أنت؟ قال: من نينوى. قال له صلى الله عليه وسلم: بلد العبد الصالح والنبي الصالح يونس بن متى. فتعجب الغلام وقال له: وما أدراك ما يونس ابن متى؟ فقال له صلى الله عليه وسلم: هو أخي، كان نبيا وأنا نبي. فأكب الغلام على رأس رسول الله ويده وقدمه يقبلها، وقال: أشهد أنك رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: هو أخي، كان نبيا وأنا نبي. ولما وصل الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم إلى المسجد الأقصى في معجزة ينطبق عليها قانون المعجزات، إذا سمعت أحدهم يتعجب كيف الإسراء في جزء من الليلة وكيف يصعد إلى السماء، قل له: إن الذي فعل ذلك هو الذي جعل النار بردا وسلاما على إبراهيم، وهو الذي شق البحر لموسى عليه السلام.
وهو الذي أحيا الموتى على يد عيسى عليه السلام، أفلا يقدر أن يسري برسوله صلى الله عليه وسلم؟ قادر سبحانه وتعالى. والمعجزات سمت فوق العقول، فلا جن يعي سرها في الكون أو بشر. هذا قانون المعجزات. وهناك جمع الله له الأنبياء بكيفية يعلمها سبحانه وتعالى، فهم في عالم الأرواح وهو في عالم الأحياء أو الأجساد، لكن القادر يقول للشيء كن فيكون. وأما هم صلى الله عليه وسلم وكأنهم يسلمونه الراية، يقولون له يا رسول الله أكمل ما بدأنا. يقول صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وجمله إلا موضع لبنة في زاوية من زواياه، فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هلا وضعت هذه اللبنة؟ يقول صلى الله عليه وسلم فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. ويتضح ذلك أيها الإخوة من خطاب رسول الله صلى الله عليه وسلم للأنبياء في كل سماء وردهم عليه، فكان كل واحد منهم يقول مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. العلاقة بين الأنبياء علاقة أخوة. يقول صلى الله عليه وسلم الأنبياء إخوة لعلات، أمهاتهم شتى ودينهم واحد. دينهم واحد يعني عقيدتهم واحدة، ما أرسل الله واحدا منهم إلا بالتوحيد والإسلام. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. هذه رسالة الأنبياء جميعا. ولذا كان كل رسول يقول لقومه يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. رسالة واحدة على لسان الأنبياء جميعا. ويتضح ذلك كذلك من الحوار بين سيدنا إبراهيم وبين حفيده رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدنا إبراهيم أبو الأنبياء يقول للنبي محمد صلى الله عليه وسلم مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح، أقرئ أمتك مني السلام وقل لهم إن الجنة طيبة التربة عذبة الماء وأنها قيعان وغراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. هذه رسالة من أبي الأنبياء سيدنا إبراهيم خليل الرحمن إلينا لنكثر من هذه الكلمات، وتتضح العلاقة أكثر من تلك النصيحة التي أسداها سيدنا موسى عليه السلام إلى أخيه محمد صلى الله عليه وسلم: يا محمد إني جربت الناس قبلك، ارجع إلى ربك فاسأله التخفيف. عندما فرضها علينا ربنا أي الصلاة 50، فما زال رسول الله يتردد إلى خالقه يقول يا رب خفف على أمتي، حتى نودي أن يا محمد إنه ما يبدل القول لدي وإن لك بهذه 5 أجر 50 صلاة. أيها الإخوة، إن الإيمان بجميع الأنبياء ركن من أركان الإسلام، والله علمنا في القرآن لا نفرق بين أحد من رسله، وذم هؤلاء الذين يؤمنون ببعض الرسل ويكفرون ببعض، فقال سبحانه إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. فلنحمد الله تعالى على نعمة الإسلام الذي علمنا أن نؤمن بجميع المرسلين وبإمامهم وخاتمهم محمد صلى الله عليه وسلم. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يحبب إلينا الإيمان وأن يزينه في قلوبنا
وأن يكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، وأن يجعلنا من الراشدين، وأن يحفظ أمتنا ومصرنا وبلادنا من كل مكروه وسوء، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. ونصلي ونسلم على صاحب الذكرى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.